بهالليل كلها معزله، والثلاجه اذا تفتحها تلقى بس خضرة وحبوب راس، عبالك صيدلية. زين، دروح جيب لنا لفات منها من راس الشارع. نجم، الناس نايمه، منين اجيب لك هسه؟ اهو لك، اصرف اصرف، المن ضامن؟ انا ما اصرف لك بابا، انا يوميا اصرف ل 50 60 ولا اهتم مني، ايش بيك؟ هسه بس على كيفك، ترى اجى الشتاء والدنيا باردة، ايش بيك احتريت؟ هسه ما نريد 50,000، نريد 5000 يجيب لنا بين لفات. هاي ايش بيك نجم؟ هسه الناس نايمه، ما حد مفتح. شاكو، شبيكم؟ لك مروان، هذا اخوك ضامن خانقهن خنق، ما يصرف، صار ساعة اقول له جيب لنا اكل وما يجيب لنا. لا خانقهن ولا شيء، هاي عندي فلوس بس ما حد مفتح هسه. اعطيني فلوس، هسه اجيب لكم اكل واجي. منين تجيب؟ من ورا الحائط؟ انت شو عليك؟ اعطيني فلوس، خلال 10 دقائق اجيب لكم الاكل. يلا، انت مو تقول اصرف 50 و60، اعطيه فلوس خليه يجيب لنا اكل. هاك هاي فلوس، بس اريد اشوف بالله منين راح تجيب اكل بهالليل. هاك. شوف شو النوب كلها 25. انتظروني دقائق واجي. يلا، خل اشوف والله منين راح يجيب بهالليل. الو، السلام عليكم، شركة طلباتي. شلونك حبيبي؟ الو. احنا شركة طلباتي، نعتذر عن تأخير هذا الأكل. رحم الله والديك.